السلام عليكم ورحمة الله. طب وإيه طيب؟ طب وليه طيب؟ هو في إيه طيب؟ في إيه؟ محدش عارف المنظومة دي ماشية إزاي، وعرفتوا ليه النادي الأهلي الأكثر كرها في مصر. طبعا غير جماهيره، يعني جماهيره طبعا بتحب النادي الأهلي وبتعشق النادي الأهلي، بس ليه النادي الأهلي النادي الكبير، النادي العظيم، صاحب البطولات الكبيرة الأكثر تتويجا، ده بعد ريال مدريد على طول. النادي الأهلي بعد ريال مدريد على طول في البطولات، تالت العالم، 11 أفريقيا، أبو معلقة دهب في بقه على طول. عرفتوا ليه النادي الأهلي الأكثر كرها في مصر؟ عرفتوا ليه النادي الأهلي أكثر كرها في مصر؟ طيب، الخبر اللي المنتشر دلوقتي، إحالة محمد الشيبي لاعب بيراميدز للجنة الانضباط بسبب لجوءه للقضاء في واقعة حسين الشحات. الواقعة كانت ايه؟ ان هو اتهان وتسبله الدين، وخد كف على وشه، وشكله بقى يعني ما اقولكوش. وده محمد الشيبي لاعب مغربي مش لاعب مصري. بناء عليه محمد الشيبي عايز ياخد حقه، مرضيش بالصلح لانه هو اتهان. طب محمد الشيبي اتهان وعايز ياخد حقه، فلجأ للقضاء. ليه؟ لان هو عارف ان اتحاد الكرة المصري بتاعنا مش هيجيب له حقه، بدليل ان حسين الشحات اتوقف ماتشين. حسين الشحات اتوقف ماتشين، فلجأ للقضاء عشان ياخد حقه، عشان يحفظ كرامته اللي اتهانت. وهو لاعب حر، حر في قراره وحر في تصرفاته. فالنهارده بعد شهور طبعا اتحاد الكرة وقف حسين الشحات ماتشين اتنين، يعني القلم بماتش وسب الدين بماتش. النهارده اتحاد الكرة بيحول الشيبي للجنة الانضباط بسبب لجوءه للقضاء. انت كده عملت فعل، عملت حاجة ملهاش علاقة بالكورة، عملت حاجة ملهاش علاقة بالكورة. ازاي يا شيبي تشتكي لاعب في النادي الاهلي، النانوس بتاع البلد؟ ازاي يا شيبي تعمل كده؟ ازاي يا حبيبي؟ هو احنا مش بوسنا على راسك وطيبنا خاطرك وجه حضنك ومش عارف ايه ازاي انت عايز تاخد حقك؟ لو لاعب في نادي الزمالك هنقف معاك وهندعمك. لو لاعب في نادي الزمالك عمل كده هنقف معاك وهندعمك وناخد لك حقك وهندمره. وعايز تلجأ للقضاء، الجأ للقضاء براحتك. ده لو لعب في نادي الزمالك او لعب في اي نادي تاني. بس ده اللاعب بتاع النادي الاهلي، الابن المدلل لاتحاد الكورة، وللأسف لبلدنا، لأن بلدنا ما فيهاش غير النانوس النادي الأهلي. أي حاجة غلط، أي حاجة مش على هوا النادي الأهلي ورغبة النادي الأهلي، مش عايز يعني النادي الأهلي رافض إن هي تحصل، ما تحصلش. صح غلط، أي حاجة أي قرار ضد النادي الأهلي ما فيش حد يجرؤ، سواء اتحاد الكرة ده او اللي فات او اللي قبله او اللي قبله او اللي جاي او اللي بعده، ما فيش حد يجرؤ
ياخد قرار ضد مجلس إدارة النادي الأهلي أو لاعب في النادي الأهلي، قرار مش على هوا النادي الأهلي. طب النادي الأهلي لجأ للقضاء في موضوع كهربا، بتاع إيقاف كهربا ال6 مباريات. النادي الأهلي ما تحولش للتحقيق. النادي الأهلي ما تحولش للتحقيق. النادي الأهلي، شوف أنا بحترم أهو، بقول النادي الأهلي، ما بقولش التانية. النادي الأهلي الابن المدلل لاتحاد الكورة لجأ للقضاء في موضوع عبد الله السعيد، وحجز على فلوس عبد الله السعيد، وما كانش لسه فيه حكم. النادي الأهلي ما تحولش للتحقيق. محمد الشيبي اللي اتضرب واتهان وتسبله الدين من لاعب النادي الأهلي حسين الشحات، النهارده تحول للتحقيق بسبب لجوء للقضاء. عرفتوا احنا بنكره النادي الأهلي ليه؟ عرفتوا النادي الأهلي بيتوفر له كل شيء وكل شيء، يعني ما هو ما فيش نادي هيبقى بالدلع ده ومتوفر له كل حاجة ده مش هيعمل اللي هو عايزه ويحقق بطولات ويعمل إنجازات. ما هو النادي الوحيد اللي في مصر، النادي اللي مش شايفين غيره. قلنا الكلام ده 50,000 مرة واتهرى الكلام ده 100,000 مرة. ايه عايزين ايه اكتر من كده؟ اكتر من كده يعني ايه اكتر من كده تاني؟ عشان تعرفوا ان النادي الاهلي اقوى من اتحاد الكورة واقوى من اي حد. ان النادي الاهلي هو اللي بيمشي الدنيا، هو اللي بيقول يحصل ايه وما يحصلش ايه. طول ما الرياضة كده في مصر مش هيبقى فيه، يعني هنقول ايه؟ ما احنا قلنا الكلام ده كتير. الرياضة ماشية كده في مصر طول عمرها. عشان كده النادي الاهلي مجرد لوحده في كل حاجة، كل حاجة، بطولات وفلوس وانجازات وكل حاجة. عشان الاكثر تعريضا، الاكثر تعريضا، لان مفيش منافسة، مفيش عدالة. طول ما مفيش عدالة، طول ما النادي الاهلي هيبقى مجرد لوحده. اتحاد الكورة انتوا عار، انتوا مجلس عار. اتحاد الكورة من اول جمال علام انتوا اتحاد عار، انتوا اتحاد عار. ولو فيكوا ناس عندها ضمير تقدم استقالتها. منتخب مصر رايح افريقيا ومستر فيتوريا يختار القايمة بتاعته. مش هناخد البطولة ومش هننافس في البطولة لان مفيش عدالة، وطول ما فيش عدالة عمر الكرة المصرية ما حالها ينصلح. هو ده النادي الاهلي طول عمره على كده، طول عمره على كده. عشان كده النادي الاهلي 42 دوري او 43 دوري، 11 افريقيا، ده وده وده وده، بيروح كاس العالم للانديه، مش عارف ايه. لان النادي الاهلي ما عندوش مشاكل، ما بيتعرضش لمشاكل، ولو وقع في مشكله ما بيطولش، الدنيا كلها بتخدمه. النادي الاهلي ما بيتعرضش لعقوبات، ما بيتعرضش لاي حاجه. النادي الاهلي، النادي الاهلي هو البلد، هو الدولة. رئيس النادي الأهلي ده هو اللي بيتحكم، هو اللي بيتحكم في المنظومة دي. آخرتها إيه؟ النادي الأهلي هيفضل زي هو النادي الأهلي، التعريض هيفضل هو التعريض. ومش عايز أقول لمحمد الشيبي، مش عارف أقول لك إيه والله العظيم يا ابني. أنت مش هتاخد حقك، أنت مش هتاخد حقك، حقك هيضيع. ليه؟ لأن ضد حقك أنت عايز تاخده من النادي الأهلي. السلام عليكم.